السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بموسم الرجعة على المدارس وعلى الشغل، وقت قليل بدنا أشياء ناخدها معنا بسهولة ما تاخد وقت كتير وتكون لذيذة. هنعمل توست المرتدل والجبنة، وتوست التونة مع الخضار، وتوست جبنة الحالوم مع الطماطم، والتحلية توست البينات باتر أو زبدة الفول السوداني مع الموز المقلى والقرفة. يلا نبلش بالوصفات دغري. أول وصفة هي توست المرتدل أو الحبش مع الجبنة. بمقلاية ممسوحة بشوية زيت ححمر التوست تحميرة كتير خفيفة، وفيكن تستغنوا عن هاي الخطوة إذا ما بدكن إياها. بمجرد ما أخذت لون بشيلها دغري، ما بدي إياها تصير قاسية. بحط عليها شوية خردل وبوزعهم بالتساوي على التوست. برجع بحط قطعة من الخس فوق الخردل، وقطعتين من أي نوع مرتدل انتو بتفضلوا، أو صدر حبش كمان، وفوقهم قطعة من الجبنة. وآخر شي منحط قطعة من البندورة. واخر قطعة من التوست حطيت عليها شوية زيت زيتون حتى ما تنشف، لانه حتضل الساندويش وقت طويل برا البراد، فما بدنا المايونيز يفسد. بينما اذا متوفر عندكم تبريد بمكان العمل او الدراسة، طبعا فيكم تحطوا مايونيز. والفاكهة هون هي تفاحة صغيرة وكراكرز مالح كسناك، فيكم انتو تحطوا اللي بدكن اياه حسب الرغبة. وهيك الوصفة بتكون خلصت، ما بتاخد دقايق معنا، كتير سهلة وكتير طيبة، بنصحكم تجربوها. تاني وصفة هي وصفة توست التونة مع الخضار. عندي هون علبة تونة، فليفلة صغيرة مقطعة، نص علبة ذرة، وفيكن تضيفوا ذرة إذا أنتوا بتحبوا أكتر، وبندورة صغيرة مقطعة كمان ناعم. منضيف كل المكونات سوا مع بعضها، نرجع منضيف زيت زيتون، حنستبدل هون المايونيز بزيت الزيتون، ملعقة صغيرة من الأوريغانو، فيكن تستبدلوا ببهار تاني إذا ما متوفر عندكم، وشوية خردل، بتحطوا الكمية حسب الرغبة. نخلط منيح، وكمان قطع التونة الكبار بنحاول نفرطن لقطع صغيرة حتى يعدوا بالتوست بشكل مريح. المايونيز فيكن تحطوه إذا متوفر عندكم تبريد للأكل بالمحل حتروحوله، بتحطوا ساعتها حسب الرغبة. وهلأ على التوست اللي محمصينه من قبل منحط طبقة من الخس، وفوقها منحط خلطة التونة اللي عملناها. تحضيرها كتير سريع وجدا عملية، بس الواحد بده يطلع معه شي سريع ما ياخد منه وقت كتير. طبعا اي اضافات حابين تضيفوها او تنقصوا اشياء من الساندويش، عندكم حرية الاختيار حسب الرغبة. منسكر بقطعة التوست التانية، والكمية بالوصفة بتعملنا 4 قطع مثل اللي عملناها هون. بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. وصفتنا الثالثة بتنفع لتروية أو بتنفع لتصبيرة قبل الغداء، ساندويش الحلوم مع البندورة، كتير طيبة وكتير كتير سهلة. على قطع توست مثل اللي محمصناهن من قبل بحط شوية زيت زيتون حتى تترطب، ومنكون مقطعين بندورة تكون رقيقة ما تكون سميكة، ومنحطها على التوست. وفوق البندورة بدنا نحط جبنة الحالوم، نتذوق جبنة الحالوم ونشوف كيف ملوحتها، إذا حابين نحن نضيف ملح زيادة عليها أو لا. مثل ما شايفين وصفات ما بتاخد منا دقايق قليلة، وبتكون جاهزة عنا، كتير عملية وكتير سريعة. لمسة نعناع عليها بس آخر شي فوق الجبنة والبندورة كتير بتعطيها طعم طيب. وهيك بتكون خلصت عنا، ما بتاخد أبدا وقت، وكتير سهلة وطيبة. وهيك شكلها من جوا كتير كتير بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. ووصفتنا هلأ منا مالحة، وصفة حلوة، وهي توست البينات باتر أو زبدة الفول السوداني مع الموز والقرفة. بدنا نحط طبقة من زبدة الفول السوداني على كل قطعة من التوست. التوست بكل الوصفات حمرته تحميرة خفيفة مثل ما ورجيت بأول الفيديو، وفيكن تستغنوا عن هالخطوة إذا بدكن. وهيك جهزنا التوست، انتو بتجهزوا العدد اللي بدكن اياه، وبعدين بنبلش بالموز. عندي هون موزة مقطعة بهيدا الشكل، بحط شوية زبدة بالمقلاية بخليها تدوب، بحط الموز عليها. انا هون مكترة شوية زبدة لانه بدي اعمل كمية اكبر، انتو فيكن تقللوا حسب الحاجة. وهيك بعد ما قلبنا اول وجه، كل جهة من الموز بتحتاج دقيقة فقط، ما بدها اكتر لانه المقلاية حتكون حامية، ومنشيلها دغري، والموز دغري حياخد استواء وطعم كتير طيب. وهيك منحط كل قطع الموز فوق التوست، ومنرش فوقن رشة من القرفة.
إذا عبالكن حلاوة أكتر بتحطوا شوية عسل فوق الموز كمان، ومنحط قطعة التوست التانية. وهيك شكلها من جوا طعمها كتير طيب فعلا، طعمها رائع وبنصحكن تجربوها وسهلة جدا جدا. وهيك بنكون خلصنا 4 وصفات سريعة لأكلات فينا ناخدن معنا لبرا البيت. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، بتمنى تجربوهم تعطوني رأيكم فيهم. صحتين وهنا.